هنعمل مع بعض النهارده أحلى بيتزا على نظام الطيبات، وكمان قرص على نظام الطيبات بدقيق الحبة الكاملة في البيت، وأقول لكم على كل أسرار العجينة إزاي تعمليها عجينة واحدة تطلعي منها البيتزا وتطلعي منها القرص، وأقول لكم على الأسرار اللي ما حدش بيقولها لكم، اللي في المخابز بيعملوها وهتعمليها أحلى من المخابز كمان، هاقول لكم كل الأسرار اللي تطلّع معاكِ العجينة هشة ومش مكتومة. معايا هنا خميرة بلدي، الخميرة البلدي دي أنا بنشتريها من عندنا، الشواية دول اللي في إيدي دول ب5 جنيه، هنا حطيت معلقتين من السكر والخميرة البلدي وكوباية مَيّة دافية، زي دمع العين كده عشان إحنا في الصيف، لو في الشتا بتبقى سخنة شوية تمام، وباقلبهم كويس جدًا وأغطيهم. معايا هنا كيلو من الدقيق عليه معلقة ملح، نُص معلقة من بيكربوناتو الصوديوم تمام، عشان ده اللي هيبقى المادة الرافعة بديل آآ الحليب أو بديل الزبادي في عجينة البيتزا والقرص تمام، ومعلقة من الخل، ونبدأ بقى نعجن العجينة بتاعتنا على حسب ما تاخد معاكم مَيّة، أنا هاوريكم القوام وعلى تفضلي تعجني فيها لحد ما تاخد معاكِ المَيّة توصلي للقوام اللي أنا هاوريه لِك ده، ضِفت بقى الخميرة بعد ما خمرت معانا وفضلت أعجن، وفي آخر مرحلة ضِفت معلقتين من السمنة البلدي، ممكن تضيفي معلقتين زيت أو معلقتين من الزبدة اللي متوفر عندِك تمام، وعجنتها كويس جدًا لازمًا العجينة تبقى جامدة معاكِ عشان طبعًا الدقيق الحبة الكاملة لمّا بيتركن في الحر بيسيب لوحده طعوية تمام، غطيتها كده وسِبتها لمّا خمرت ورجعت تاني هبّطتها واسيبها تخمر تاني تمام، هنعمل مع بعض الحشو بتاعنا، معلقة من السمنة البلدي، معايا نُص كيلو من اللحمة المفرومة، هانزل بيه على السمنة كده وبعد ما تسخن معانا وهنشوّح اللحمة بتاعتنا، اللحمة بتاعتنا مش هنضيف لها أي حاجة طبعًا عشان إحنا على نظام الطيبات تمام، هنضيف لها بس ملح وزعتر، مش هنضيف أي بهارات تانية، وبصراحة الزعتر طعمه بيبقى تحفة جدًا مع البيتزا وبيغني عن أي بهارات تانية تمام. هادّي لها تشويحة بقى لحد ما تستوي معانا، وهنطفي عليها النار، هنفضل نقلّبها كده لحد ما تستوي، زي ما أنتم شايفين كده، وتشرب كل مَيّتها والعصارة بتاعتها تمام، لو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش اللايك للفيديو، وشير بقى على صفحتكم كده عشان يوصل الفيديو لناس تانية تستفاد منه. هنا بعد ما الخميرة خمرت معانا لتاني مرة، هنجيب بقى الصواني بتاعتنا ونمسحها مسحة من الزيت كده أو مسحة من السمنة، أي حاجة متوفرة عندِك اللي أنتِ حاباه، نفرد بقى العجينة سُمك بقى ولا يبقى سميك أوي ولا رفيع أوي، لإن الخميرة بتاعتنا بتخمر معانا، فإحنا مش عايزينها تبقى السُمك تخينة هتاخد سِوَى معانا كتير في الفرن تمام، وبادّي لها بالشوكة كده، طبعًا أنا عندي صلصة أنا عاملاها بدون توم وبدون بصل وبدون أي حاجة، الطماطم متصفية وعاملاها صلصة خفيفة، فحطيت بس حاجة بسيطة كده لا تُذكر، لو أنتِ مش حابة تضيفي فرشة الصلصة دي بلاش خالص، هنا ضِفت معلقتين من الجبنة الكريمية تمام، جبنة كريمية مطبوخة بس طبيعي تمام. وهنا ضِفت اللحمة وزيتون برضه اختياري، زي ما أنتم شايفين كده، زيتون أخضر وأسمر زي ما أنتم شايفين من القطع، وبقى الجبنة الموتزاريلا على الوش، بس الجبنة الكريمية ادّت طعم حلو جدًا للبيتزا، ما خلّتكيش تعوزي كاتشب ولا أي حاجة تمام، هادخّلها بقى الفرن على نار 180 هنشغّل لها من تحت، لو أنتِ حابة تحمّري في الآخر هتحمّريها بالشواية تمام، دي بقى العجينة معانا هنعملها بقى القرص باكوّرها كده زي ما أنتم شايفين، وأبدأ أفردها في قلب الصينية عشان تبقى تاخد تسوية من تحت وتبقى كلّها سِوَى واحد، لو بطّطيها بعيدة عن الصينية وجيتِ تحطّيها في الصينية مش هتاخد كلّها سِوَى واحد، تمام، وباخرّمها بالشوكة كده واسيبها بقى تخمر على ما اسوي البيتزا بتاعتنا. هنا دي أول واحدة من البيتزا كده طلّعتها زي ما أنتم شايفين، ما حمّرتش الوش، ما شغّلتش عليه الشواية، أنا في عندي بيحبها أبيض وفي بيحب الجبنة متحمّرة، عملت واحدة بيضا وواحدة متحمّرة، تمام؟ زي ما قُلت لكم بنسوّيها لحد ما تتحمّر وتستوى ونطلّعها بدون الشواية، لو أنتِ حاباها تتحمّر شغّلي لها الشواية آخر 5 دقايق تمام، شايفين هشة وجميلة، وباورّيكم إزاي العجينة خفيفة وهشة إزاي من جوّه وهي لسه سخنة، كل ما بتبرد كل ما بتبقى هشة أكتر تمام، أنا هنا كنت باورّيكم العجينة من جوّه مفتّحة إزاي، البيكنج كربوناتو الصوديوم والخل بديل جميل جدًا للبن والزبادي في البيتزا تمام. هنا بقى البيتزا التانية حمّرت وشّها زي ما أنتم شايفين كده، وشايفين خفيفة وطرية وجميلة جدًا، بصراحة لو أنتِ متعودة تعملي كمية كبيرة من البيتزا، اعملي نُص الكمية، إن مشبعة جدًا، جدًا، والأولاد بتشبع منها بسهولة. هنا بعد ما ال خ خلّصت والقرص بتاعتنا خمرت معانا تاني مرّة،
معلقة بامسحها كده بمَيّة بسكر وأرُش على وشّها سمسم، وأدخّلها بقى فرن درجة حرارة 160 وعلى نار هادية، وأسيبها بقى لمّا تتسوى براحتها خالص، ما باشغّلش الشواية عليها، بتاخد لون من فوق ومن تحت زي ما أنتم شايفين كده، لون موحّد وطالعة كلّها جميلة جدًا وتحفة زي ما أنتم شايفين أنا كنت باورّيها لكم وهي لسه سخنة، هنا بقى تاني باورّيها لكم بافتح لكم كمان واحدة بعد ما شايفين هشة إزاي، باضغط عليها بترجع تاني زي ما كانت، زي الإسفنجية، ما فيش بقى تسلم إيدِك يا مرمر، ووصفتنا نار تستاهل كام من 10 واكتبوا لي في التعليقات، وكالعادة يا سادة هاستنى رأيكم في التعليقات و وتطبيقاتكم تحطوها لي في التعليقات.